الاندية ديال الرباط. ما عرفناش واش هي قرارات ديال الاندية ولا قرارات ديال السلطات. يعني درنا ملاعب خسرنا عليهم الزباب ديال الفلوس باش نشوفوا فيهم الكره، نشوفوا فيهم الجمهور، كنشوفوا فيهم غير اللعابه بلا جمهور. وهاد الموضة ديال الرجاء غادا لاعبه عند تواركا 900 بي، فاس غادا لاعبه عند لاعبين مع يعقوب منصور 1200 بي. ما عرفناش واش حنا كنشجعوا، درنا ملاعب باش نجيو الجمهور يتفرجوا، نشجعوا الجمهور انه يجي، ولا حنا كنمنعوا الجمهور انه يجي. déjà عارفين ثلاثة ديال الفراقي ما عندهم جمهور في الرباط، لا الفتح الرباطي، لا اتحاد تواركا، لا يعقوب المنصور، ما عندهمش جماهير. تجمع الجمهور ديالهم كامل ما يعمرش واقيلا ربع terrain. والاندية اللي عندها جماهير وكتبغي انها تمشي تتفرج كنحرموها. راه ما كنحرموش ديك الاندية حكا راه كنطبقوا القانون ديال 5%، راه كنحرموا كره القدم الوطنية من اننا نشوفوا مباريات بالجمهور. راه 5% راه خصها دير غير بين الاندية اللي عندها جماهير كبيره، الرجاء مع الجيش، الوداد مع الجيش، طنجه، المغرب فاسي، اللي عندهم جماهير كبيرة اللي تقدر تعطيها نص الملعب وتعمرها. اما اندية ما عندهاش جماهير، فتح سنوات هادي ما عندوش جمهور، يعقوب منصور ما عندوش جمهور، جمهور قليل، تواركه ما عندهمش جمهور. ومني كتكون لاعبه مع شي فرقه من هاد الثلاثة مع شي فريق كبير عنده جماهير كنمنعوا الجمهور ديالهم انه يحضر. اذا غادي نبقاو دائما نشوفوا الملاعب اللي خسرنا عليها زبالة ديال الفلوس ودرناها بمواصفات عالمية خاوية ديما. بهذه العقلية وبهذه القرارات ديما غنبقاو نشوفوا تيرانات خاويين. لمن داروا التيرانات ولاش كتلعب كره القدم؟ الله اعلم. وفين؟ في الرباط. اربعة الملاعب مواصفات كبيرة تخسروا عليهم زبالة ديال الفلوس، لاش؟ باش يبقاو فارغين، باش تلعب فيهم تواركه بلا جمهور، ويلعب يعقوب منصور بلا جمهور، وفتح بلا جمهور. والاندية اللي عندها الجماهير اللي تجي وتقدر تاثث ديك الملاعب وتعطي جمالية وتعطي فرجه وكذا، لا، ما يحضروش. كنظن خص تعاود النظر. الا كانت الاندية خصهم يعاودوا النظر، الا كانت السلطات ديال الرباط هي اللي كتاخذ هذا القرار حكا باش نخلي الجمهور وما نمنعش التنقل ديال الجمهور اخر، لا العدد اللي خصو يكون، فهذا القرار ما خصوش يبقى، لان كره القدم هي الجمهور. اللعابه كيتموتيفاو بالجمهور، الحركية ديال كره القدم بالجمهور، اي حاجة عندها علاقة بالجمهور. كتنتعش المدينة بالحضور ديال الجمهور، ديال المهن الصغيره، الطاكسيات، الناقل، اي حاجة كتنتعش بالحضور ديال الجمهور. كنقتلوا شحال من حاجة بقرار، علاش؟ الله اعلم. حنا كنشجعوا دابا الجمهور باش يرجع، نشوفوا ملاعب، ولينا كنشوفوا التنقل ديال الجمهور من مدينة لمدينه، ما كاينش الشغب. هادشي اللي بغينا نشوفوا، نشجعوا الجماهير تحضر ونشجعوا انه ما يكونش الشغب، ماشي نقتلوا كره في الرباط في ثلاثة ديال الملاعب يلاه مصوبين هكا كيديروا. علاش؟ باش الجماهير الاخرى ما تحضرش. 5% ملي كنطبقوها كنقتلوا كلشي، لا الجمهور ديال الفريق المستقبل ما عنده جمهور، لا الضيف الجمهور ديالو ما يجيش. دابا المغرب فاسي اللي عنده واحد 30 40 الف ديال الجمهور، الرجاء اللي عنده واحد 40 50 الف facilement ديرها، عطيناهم 900. هذيك 900 اش كنقول لهم؟ سيروا تضاربوا عليها نتوما 30 الف، سيروا تضاربوا على 900. والمغرب فاسي نتوما واحد 30 الف ولا 20 الف، سيروا تضاربوا على 1200. ماشي معقول. الا بغينا نزيدوا بالكرة للقدام، الجمهور جزء من اللعبه، الجمهور خصنا نشركوه ماشي خصنا نحرموه. الجمهور خصو يكون في صلب الاهتمامات ديالنا ونشجعوا بمبادرات بانه ما يكونش شغب ويجيو يحضروا. هذاك الجمهور علاش غنحرموا من ديك الملاعب في ذاك المستوى؟ كنا كنخليهم يجيو ملي كانوا الحجار والطوب وداك الشيء كانوا يجيو. دابا ملي ولات ملاعب في المستوى وطليق، لا، ما يجيوش. انا كنظن خص اعاده النظر، ماشي كنظن، خص اعاده النظر في هذه القرارات اللي كتخذ في الماتش، خصوصا الماتش ديال الرباط. هذا الشيء راه دابا الوداد لاعبين مع هادشي راه تقريبا واحد 15000 ممكن تكون حاضر ديال الجمهور ديال الوداد. فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل؟ النادي غيستافد ماديا والكره راه في الملعب، ولكن غنشوفوا ال terrain عامر، غنشوفوا كاين تشجيعات، كاين احتفاليه. حتى بغينا نسوقوا شي منتوج كاين باش نسوقوه. دابا اش غنسوقوا في الملاعب ديال الرباط؟ شنو غنسوقوا فيه مثلا؟ شنو نسوقوا فيهم؟ مدرجات خاوية، شنو غنسوقوا؟ حتى حاجه. اللي شاف الماتش ملعوب يقول هذا match huis clos، بحال اللي شاف تواركا يقول هذا match huis clos، ماشي ماتش راه بالجمهور، في حين ان الملعب كان ممكن واحد 10000 ولا 12000 ديال الجمهور ديال الرجاء تحضر عادي، كيف ما كان ممكن المغرب فاسي يحضروا في هذا الماتش مع يعقوب منصور عادي، واحد 12 10000 على الاقل 10000. تحس بواحد الحيوية كاينه في الملعب، تحس بواحد الاحتفالية وتشجيعات كاينه في الملعب. انا كنظن خص تعاود النظر بشكل عاجل في هذه القرار، في الاندية ديال الرباط، في هذه القرارات اللي كيتخذ. ملي كيكون جاي شي فريق عنده شي جمهور كبير خصنا نسمحوا ليه انه يجي يحضر باش يشجع وباش يعطينا فرجه ويعطينا حيوية لكرة القدم الوطنيه، خصوصا في هذه الماتشات اللي غيتلعبوا دابا بالليل.